السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البداية كده قبل ما تسرعوا الفيديو وتعدوا المقدمة حابة اقول لكم علشان السؤال ده هتسألوه كتير، وعلشان اوفر عليكم السؤال. النوع الخيط المستخدم في الشنطة دي تقدري تستخدمي فيها اي خيط متوفر عندك. مكرمية مصري شغال، مكرمية قطن هيبقى جميل جدا، مكرمية فرنساوي زي اللي انا استخدمته هنا هتلاقيه تحفة تحفة تحفة. ممكن تستخدمي اليزا ديفا، اي خيط قطن متوفر عندك، اي خيش، اي خيط حابه تستخدميه. المهم بس وفري الالوان بتاعه التصميم واشتغلي بيه وهيطلع معاكي جميل جدا. وانا شارحه في الفيديو اي نوع خيط هتستخدميه هتعرفي تستخدميه مهما كان نوع الخيط. يعني مش لازم يكون عندك نفس نوع الخيط اللي انا شغاله بيه، لا، اي نوع خيط توكلي على الله وابدأي معايا وان شاء الله هتطلعيها تحفه. شنطتنا النهارده زي ما احنا شايفين كده جميله جدا جدا، شنطه حضانه تنفع برضو للدروس، حاجه كده خفيفه شيك جدا وطريقتها منتهى السهوله. شايفين ليها ايد بتتطول وبتتقصر زي ما احنا عايزين. الدراع بتاعها حبيته انه يكون عريض علشان ما يوجعش كتف الاطفال، وزي ما احنا شايفين كده تصميمها روعه. الفتح والقفل، طبعا السوسته لما بتبقى بدوران كده بتدي اتساع. شوفوا بقى جواها قد ايه كتب، ما شاء الله. الشنطة واسعة جدا، دي اللي هي الكشكول الكبير. عندي جواها كتب قد ايه، والمصحف ما شاء الله. شايفين الشنطة كبيرة جدا، يعني هي صغيرة بس واسعة يعني من جوه. تمام، هنقيس الابعاد بتاعتها برضو مع بعض علشان يكون كل شيء واضح. آه بالنسبة لارتفاع الشنطة معايا 28 سنتي. بالنسبة للعرض 20 سنتي. بالنسبة للعمق 9 سنتي. ودي ابعاد الشنطه بتاعتنا، ان شاء الله هنعملها بمنتهى السهوله. طبعا يسعدني جدا انضمامكم للقناه بالضغط على كلمه اشتراك او سبسكرايب المكتوبه باللون الاحمر تحت الفيديو. كمان هظهر لكم جرس بالضغط عليه يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد بعمله. كمان يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستفيد باذن الله. واكيد اكيد اكيد ما تنسوش تكتبوا لي رايكم في التعليقات وبتشوفوني من اي بلد، لان ده بيشجعني ويفرق معايا كتير جدا جدا جدا. يلا بقى نبدا على طول ونقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه. بالنسبه للحاجات اللي هستخدمها، انا هستخدم خيط مكرميه فرنساوي زي ما انتم شايفين كده، فتلته رفيعه جدا. هحتاج الثلاث الوان دول الاساسيين. طبعا اللون البني هاخد منه حاجه بسيطه قوي، واللون الابيض برضو كمان حاجه بسيطه قوي، يعني تقريبا من ده نقول 30 جرام، وده تقريبا زيهم او 40 جرام. كميه الخيط كلها من اللون الاصفر لان الشنطه كلها باللون الاصفر، فهنحتاج من اللون الاصفر تقريبا 350 جرام. هي اجمالي الشنطه كلها واخده 400 جرام مكرميه فرنساوي، لان انا مستخدمه من الخيط ده على 3 فتل، يعني عاملاها عشان تبقى متماسكه وحلوه. استخدمت الخيط ده على 3 فتل لانه رفيع جدا زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده. هستخدم معاه ابره 4.5 اهي، وهحتاج حلقتين دول من اللي هي نص دايره لليد، وحلقتين من المقسومه دي علشان تطول وتقصر اليد. واحتاج المازوره، وهحتاج السوسه دي انا بشتريها بالمتر، بقص منها المقاس اللي انا عايزاه، وبركب لها الجرار ده برضو بجيبه لوحده كده. طبعا السعر بيكون اقل، وبتقصي بقى المقاس اللي تحبيه. هحتاج ابره التنظيف كمان، والولاعه علشان الخيط ده بلاستيك فتثبيته على طول بيكون بالولاعه. تمام، نبدا بقى ونقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه. في الشنطه بتاعتنا هتكون باللون البني. هجيب 3 اطراف من الخيط زي ما احنا شايفين كده، لان زي ما قلت لكم هو رفيع جدا فلازم يكون استخدم اكتر من طرف يعني للخيط. تمام، هبتدي اعمل عقده البدايه بالشكل ده كده، عقده عاديه جدا اهي. ودلوقتي هعمل سلاسل بعرض الشنطه اللي انا عايزاه. انا بالنسبه لي هعمل 30 سلسله، هعملهم وارجع لكم نقيسهم مع بعض عشان لو حابين تعملوا نفس المقاس بس هتغيروا الخيط او تستخدموا خيط تاني سمكه اقل او اكتر، تشوفوا يكون مقاسهم معانا كام وتعملوا المقاس ده. خلصت كده عملت 30 سلسله، هنقيسهم مع بعض عشان لو حابه تعملي نفس المقاس وسمك الخيط عندك مختلف وعايزه تعملي المقاس بتاعي، تعملي سلاسل بالمقاس ده. دول 18 سنتي. لو عايزه تعملي نفس المقاس اعملي سلاسل بطول 18 سنتي ايا كان سمك الخيط اللي هتستخدميه. اما لو حابه بقى تكبري او تصغري طبعا ده شيء يرجع لك. دلوقتي هبتدي اشتغل السطر الاول. قرب كده، هرتفع سلسله بالشكل ده كده، وابتدي الف
السلسلة بتاعتي وهشتغل في اللفة اللي في الظهر دي. شايفين ازاي؟ ده وش السلسلة اهو. انا بسيب سلسلة الارتفاع ماليش دعوة بيها، بروح على الغرزة السلسلة الاخيرة دي، بدخل في اللفة اللي في الظهر دي كده واعمل غرزة الحشو بتاعتي اهو. اسحب الخيط واخرجه، بقى كده معايا لفتين على الابرة. اسحب الخيط واخرجه من اللفتين مع بعض، اروح على الغرزة اللي وراها في اللفة اللي في الظهر برضو اهي، بسحب الخيط واخرجه، وبعدين كده معايا لفتين، اسحب الخيط واخرجه من اللفتين. شايفين ازاي؟ في اللفة اللي في ظهر السلسلة علشان يكون الطرف متماسك اهو. هكمل السطر للاخر بغرزة الحشو لغاية اخر غرزة وهرجع لكم نكمل مع بعض. كده عملت السطر للاخر بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. دلوقتي هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي وهبتدي اشتغل فوق كل غرزة من دول غرزة حشو اهو. بدخل كده واسحب الخيط بتاعي، بقى كده معايا لفتين على الابره، اسحب الخيط واخرجه من اللفتين بمنتهى البساطه، غرز حشو فوق كل غرزه حشو غرزه حشو اهو، بدون لا تزايد ولا تناقص، بمنتهى البساطه. هكمل السطر للاخر، هرتفع برضو سلسله وهعمل السطر اللي بعده وهكرر لغايه ما يبقى معايا 8 سطور. انا بالنسبه للخيط بتاعي هعمل 8 سطور. هعمل ال8 سطور دول وهرجع لكم نقيسهم مع بعض علشان تعملوا المقاس ده لو حابين تعملوا المقاس اللي انا شغاله فيه. خلاص كده عملت 8 سطور بغرزه الحشو زي ما قلت لكم. ده المقاس بتاعهم اهو، لو حابين انكم تعملوا نفس المقاس اهو. مقاسهم 4 سنتي ونص. ده لو حابه تعملي نفس المقاس. لو مزوده عن كده راعي بقى النسبه والتناسب، هتزودي طبعا شويه، لو منقصه هتنقصي شويه، فامشي نسبه وتناسب على حسب المقاس اللي انت عايزاه. انا بالنسبه لي عملت سطور بطول 4.5 سنتي، دول 8 سطور تمام. دلوقتي هدخل باللون الابيض. عندي انا اللون الابيض سميك شويه عن اللون البني. شايفين ازاي؟ بصوا لي كده هنا، شوفوا الفتله هنا والفتله هنا، هتحسي ان اللون الابيض عندي سميك شويه، فعلشان كده هستخدمه على فتلتين بس، وهيكون نفس السمك ده في الشغل معايا. يعني هستخدم من ده فتلتين لانه اسمك شويه من ده تمام في اللون الابيض بس. اما بقيه الالوان التانية لانها رفيعه هتبقى على 3 فتل. شوفوا لي بقى طريقه دخول اللون هنا ازاي. دي اخر غرزه في السطر اهي تمام، دي اخر غرزه في السطر. بدخل كده واسحب الخيط كده معايا لفتين على الابره اهم، بقوم جايبه بقى اللون اللي انا عايزه ادخل بيه جديد، اسحبه هو اطلع بيه اهو الشكل ده كده. سهله تاني اهو. بدخل الغرزه الاخيره، اسحب الخيط واسيبه معايا على الابره، اجيب اللون اللي انا عايزه ادخل بيه جديد اهو ايا كان اللون، اسحبه واطلع بيه بالشكل ده كده، وبعدين ارتفع سلسله وابتدي اشتغل فوق كل غرزه حشو غرزه حشو اهو. ادي اول غرزة حشو، هكمل فوق كل غرزة غرزة اهو. شايفين ازاي؟ هجيب بقى الاطراف الخيط دي اقصها واثبتها اشدها كده كويس الاول. ده هيكون جوه الشنطة والناحية دي هتكون هي بره الشنطة، فتثبيت الخيط خدي له اتجاه واحد يكون جوه الشنطة على طول تمام. نقص كده الزيادة بالولاعة، نسيح شوية وبعدين نثبتها لجوه، خدي بالك. والطرف الابيض كذلك اهو، اقص الزيادة وبعدين اثبتها لجوه. ساعدني اهي كده، ده هيكون جوه الشنطة وده هيكون بره الشنطة، تثبيت اي خيوط يكون لجوه تمام. هشتغل بقى باللون الابيض كام سطر؟ 10 سطور. اللون الابيض بيكون ازيد شوية من اللون البني في رسمة الكرتون بتاعت سبونج بوب تمام. فانا دلوقتي هعمل 10 سطور باللون الابيض، هعملهم وارجع لكم. كده عملت 10 سطور باللون الابيض زي ما احنا شايفين،
وده مقاس ال10 سطور لوحدهم 5 سنتي ونص. بقى اجمالي المقاس معايا كده 10 سنتي زي ما احنا شايفين كده. تمام، ده المقاس معانا. طيب دلوقتي هدخل باللون الاصفر بنفس الطريقه اللي دخلت بيها باللون الابيض اهو. دي اخر غرزه اهي في السطر، قرب شويه. دي اخر غرزه في السطر، هجيب اللون الاصفر واطلع بيها اهي. شايفين ازاي؟ تاني عشان نوضحها اكتر. اخر غرزه في السطر بدخل اسحب الخيط واخرجه واسيبه معايا على الابره، وبعدين اجيب اللون الاصفر اطلع بيه هو، وارتفع سلسله وهلف وهشتغل فوق كل غرزه غرزه بمنتهى البساطه اهو. ادي اول غرزه، وهكمل فوق كل غرزه غرزه. اثبت برضو الاطراف دي، اقصها بالولاعه واثبتها لناحيه جوه اهو. تمام كده، كمان نقصها بالشكل ده كده. وهكمل بقى سطور باللون الاصفر لغايه ما اوصل لارتفاع الشنطه. انا بالنسبه لي هعمل 30 سطر، هعمل 30 سطر بغرزه الحشو باللون الاصفر. هعملهم 30 سطر وهرجع لكم نقيس ونشوف مع بعض هنعمل ايه بعد كده. بس كده عملت 30 سطر باللون الاصفر، وده شكل القطعه معايا دلوقتي. نقيسها مع بعض. اللون الاصفر لوحده 16 سنتي، اما القطعه على بعضها بقت كام؟ 26 ونص. ده ارتفاع الشنطه معايا 26 ونص. تمام، لسه طبعا العمق هيزودها. والعرض 19 سنتي. تمام. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ هقفل بسلسله بالشكل ده كده، وهقص الخيط بالولاعه وهسحبه واخرجه وهثبته لجوه الشنطه زي ما قلنا. ده جوه الشنطه اللي فيه تثبيت الخيوط كلها اهو. هثبت الخيط لجوه. ودلوقتي هبتدي اشتغل من اي ناحيه. ممكن اشتغل من هنا او من هنا، اي حاجه باللون الاصفر، اي جانب يعجبك ابتدي اشتغلي منه. خلينا نبتدي من الزاويه من هنا كده اهو. دي اول غرزه حشو معايا اهي. نقرب كده شويه اهو. هدخل كده، دي اول غرزه في الزاويه معايا اهي، واسحب الخيط واخرجه اهو. وهبتدي ارتفع سلسله. تمام، في نفس المكان هنزل واعمل غرزه حشو اهو. تمام، وبعدين هروح على الغرزه اللي وراها اعمل فوقها غرزه حشو. وهكمل فوق كل غرزه حشو غرزه حشو من دول لغايه ما اوصل للزاويه دي، وهرجع لكم لان الشغل هنا هيكون مختلف. وصلت كده للزاويه اهي. دلوقتي هبتدي الف كده وهشتغل على الجانب ده غرز منزلقه. فوق كل سطر من دول بعمل غرزه منزلقه. يعني المفروض ال8 سطور اللي بالبني دول يكون فوقهم 8 غرز منزلقه. ازاي بقى؟ هاجي كده، ده اول سطر اهو، فوقه ادخل اسحب الخيط واخرجه من اللفه اللي معايا الابره بمنتهى البساطه. تمام، اروح على الغرزه اللي وراها بتكون شكلها مدور كده. تمام، ادخل كده واسحب الخيط واخرجه من اللفه اللي معايا على الابره. اروح على الغرزه اللي وراها، هدخل من هنا كده، اسحب الخيط واخرجه من اللفه اللي معايا على الابره. الغرزه اللي بعدها بتكون دائري شكلها كده. ادخل واسحب الخيط واخرجه بمنزلقه. شايفين ازاي؟ خدي بالك ما تزوديش ولا تنقصي في الغرز. فوق كل سطر غرزة واحدة، لان احنا هنعمل قطعة تانية فلازم تكون الاعداد زي بعض بالظبط. ما ينفعش لا ازود ولا انقص عشان يكونوا القطعتين متطابقتين، ما يبقاش في اي اختلاف بينهم. لان لو في اختلاف هتبقى عندك مشكلة في تركيب السوستة وفي تقفيل الشنطة، هتعمل لك مشكلة. خدي بالك فوق كل سطر غرزة واحدة منزلقة زي ما انت شايفة كده اهو. 1 2 3 4 5 6 7 8 فوق
السطور اللي بالبني 8. كذلك كل السطور دي هتتقفل فوق كل سطر غرزة واحدة منزلقة لحد ما اوصل للناحية دي. هشتغلها بغرز الحشو زي دي. يبقى الجوانب اللي هي دي بعملها منزلقة، ده وده بعملها منزلقة فوق كل سطر غرزة واحدة منزلقة. اما الناحية دي هنا وقصادها كمان هنا بعملها بغرز الحشو. مفيش تزايد في الزوايا، احنا على طول بنشتغل من غير تزايد خالص علشان احنا بنقفل بقى الشنطة، مش عايزين نوسعها، خلاص احنا واصلين للمقاس اللي احنا عايزينه. تمام. دلوقتي بنعمل عمق الشنطة. هكمل بقى الجزء ده لحد الاخر بغرز المنزلقة، وبعدين هعمل دي غرز حشو، وبعدين هنا منزلقة، ولما اوصل لاخر السطر هنا هرجع لكم نقفله مع بعض ونشوف هنعمل ايه. خلاص كده لفيت القطعه بتاعتي بالطريقه اللي قلت لكم عليها. الجوانب دي منزلقه ودي بغرزه الحشو. دلوقتي هنقفل السطر مع بعض. هدخل في اول غرزه حشو كنت عاملاها بالشكل ده كده. قرب شويه اهو. هدخل كده، دي اول غرزه حشو كنا عاملينها. هدخل واسحب الخيط واخرجه من اللفه اللي معايا على الابره، وبقى كده قفلنا السطر الاول. هرتفع سلسله. السطر ده هشتغله كله حشو في اللفة الخلفية، السطر ده بس. دي اللفة الخلفية للغرزة ودي اللفة الأمامية. أنا هشتغل في اللفة الخلفية هنا. أدخل كده أسحب الخيط وأخرجه وأعمل غرزة حشو. الغرزة اللي وراها أدخل أسحب الخيط وأخرجه أعمل غرزة حشو أهو، بمنتهى البساطة. هنشتغل السطر كله بغرزة الحشو في اللفة الخلفية. كل المنطقة دي كده أهو. هنلف دي كده كلها حشو في اللفة الخلفية بدون تزايد ولا تناقص ولا أي حاجة. هنشتغل فوق كل غرزة نوصل للزاوية نلف معاها نشتغل وهكذا. هكمل لحد ما اوصل لآخر السطر وهرجع لكم نكمل شغلنا مع بعض. كده السطر بغرزة الحشو في اللفة الخلفية. وصلت لأول غرزة حشو كنت عاملاها في السطر. دلوقتي هنقفل السطر في أول غرزة حشو. طبعا دي ملناش دعوة بيها، بندخل على طول على الغرزة الأولانية كده ونسحب الخيط ونخرجه ونقفل السطر بالشكل ده كده. وبعدين نرتفع سلسلة ونشتغل السطر اللي بعد كده في نفس المكان. هنزل واعمل غرزة حشو اهو. غرزة حشو بقى المرة دي عادية. من اول دلوقتي هشتغل غرز حشو اهو. هدخل كده واعمل غرزة الحشو. فوق كل غرزة حشو هعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. هكرر هعمل السطر ده للاخر، وهكرر كمان 4 سطور، يعني هيبقوا 5 سطور بغرزة الحشو. هعمل 5 سطور بغرزة الحشو. لما اوصل هنا اقفل السطر وارتفع سلسلة واعمل السطر اللي بعده وهكذا لحد ما يكملوا 5 سطور بغرزة الحشو من اول دلوقت. وهرجع لكم نشوف هنعمل ايه بعد كده. كده 5 سطور بغرزة الحشو زي ما قلنا، وده شكل القطعة معايا. تعالي في الزوايا واعملي صباعك كده افرديها علشان تبقى شكلها مستوي ومظبوطة، ما تبقاش يعني مفرطحة. تمام. شايفين ازاي مظبوطة جدا وجميلة. هنقفل السطر الاخير. شايفين ازاي احنا دايما، انا معلش نسيت اقول لكم على الحتة دي، مفروض ان احنا الغرزة المايلة دي ما بنشتغلش فيها، بنروح على طول على الغرزة اللي هي اول غرزة في السطر ونعمل فيها منزلقة علشان العدد ما يزيدش معانا. تمام اهو بالشكل ده كده. بنعمل منزلقة كده وكده السطر اتقفل معانا. بنقص الخيط الزيادة اهو. بنقص كده طرف الخيط ونسحبه ونخرجه، وبنجيب ابرة التنظيف دي نلضم الخيط اهو. بفوت الغرزة دي اللي انا قفلت فيها السطر اصلا واروح على الغرزة اللي وراها، ادخل من تحت كده اهو، وبعدين ارجع الخيط للمكان اللي جاي منه اللي هو ده. بدخل من هنا كده واثبت الجزء ده في بعضه كده في الجزء اللي تحت كمان زي ما احنا شايفين كده. شايفين ازاي كده بنشد الغرزة بس نظبطها كده علشان يبقوا زي بعض بالظبط زي ما احنا شايفين كده. كل الغرز بقت زي بعضها.
دلوقتي بقص الزيادة وبثبت الطرف اهو كده. الجزء ده الجزء الامامي طبعا في الشنطة، بنعمل جزء زيه بالظبط علشان يكون خلفي، ولكن بيكون باللون الاصفر كله، ما بيكونش فيه الوان طبعا. تمام. هعمل بقى نفس القطعة هياها بالظبط بس باللون الاصفر كلها، بعدد السطور دي اللي هي 8 زائد 10 زائد 30، اللي هما يطلعوا كام؟ 48 سطر. البداية بتكون 48 سطر، ونلف حواليها بغرز منزلقة في القطعتين دول، في الناحيتين دول، وغرز الحشو في الناحية دي، وبعدين نعمل نفس الخطوات هياها، ولكن في جزئية فيها بنركب الحلقات بتاعة الشنطة، هرجع لكم اقول لكم هنعملها ازاي. خلصت كده، عملت القطعة التانية زي ما عملت القطعة الأولانية بس بلون سادة زي ما احنا شايفين، وانا واصلة دلوقتي لاني عاملة السطر المنزلقة والسطر اللي هو ايه حشو في اللفة الخلفية، اول سطر اللي هو حشو في اللفة الخلفية، وعملت كمان تقريبا ربع الجانب عملته بغرزة الحشو. طبعا احنا هنعمل 5 سطور بغرزة الحشو. تمام. ده اول سطر في سطور غرزة الحشو، اشتغلته لغاية الربع زي ما احنا شايفين كده، دي ربع المسافة. دلوقتي هبتدي اركب الحلقات دي. طبعا لو هتركبي حلقات سهلة الفتح ممكن تركبيها بعد ما تخلصي شغل خالص، ولكن انا بفضل الحلقات دي لانها بتكون متينة اكتر. تمام. ببتدي احطها كده واشتغل عليها علشان اثبتها معايا وانا شغالة. بتكون قدامي كده زي ما احنا شايفين، بدخل جوه الحلقة بالشكل ده، واروح على الغرزة اللي عليها الدور اهو، اهو بدخل جوه الحلقة، ودي الغرزة اللي عليها الدور اهي، ادخل كده واعمل غرزة الحشو بتاعتي اهو بمنتهى البساطة. اروح على الغرزة اللي وراها واعمل غرزة الحشو اللي بعدها. المفروض ان انا هثبتها في 6 غرز كده، 3 4 5 6. طبعا على حسب مقاس الحلقة اللي معاكي هتثبتيها في الغرز، يعني لو كانت اعرض من كده هتزودي الغرز، لو كانت اقل من كده هتقللي الغرز. تمام. طيب دلوقتي المفروض بقى ان انا همشي كده بخط مستقيم، وهحط ماركر في الحتة دي عشان اعلم بيه ان لما اوصل لهنا احط الحلقة التانية قصادها واشتغل عليها بنفس الطريقة. تمام. انا هكمل كده بغرزة الحشو عادي خالص لغاية ما اوصل للمكان ده، اركب الحلقة دي بنفس الطريقة اللي ركبت بيها الحلقة دي، واكمل سطور الحشو بتاعتي اللي هما المفروض يكونوا 5 سطور بغرزة الحشو. وبعدين هرجع لكم بقى علشان هنعمل خطوة تانية اللي هي يد الشنطة بقى والحاجات التانية ان شاء الله. خلصت كده، عملت 5 سطور بغرزة الحشو بعد ما ركبت الحلقات زي ما احنا شايفين كده. بقول الجزئين بتوعي جاهزين اهو، المفروض ان احنا هنوصلهم ببعض بالشكل ده، وهنعمل بقى وش سبونج بوب، وهنعمل كمان الايد بتاعة الشنطة. هنبتدي دلوقتي بايد الشنطة الاول. المفروض نحدد الاماكن اللي هنعمل فيها ايد الشنطة. بجيب ماركرز مثلا واعلم في النص كده، اشوف تقريبا في النص على السطر اللي هو كان حشو في اللفة الخلفية، اللفة اللي باقية منه هو ده اللي هنشتغل فيه. مش احنا كنا عملنا اول سطر بعد غرز الحشو في الحتة دي كنا عملنا حشو في اللفة الخلفية، اللفة اللي باينة قدامنا دي بقى هي اللي هنشتغل عليها اليد بتاعة الشنطة. فهاجي في النص كده تقريبا بالشكل ده كده، ده تقريبا النص اهو، ده تقريبا كده نص الشنطة. هنعد قبلها 8 غرز وبعدها 8 غرز، وهنبتدي نعمل كل يد من الشنطة عرضها هتكون 8 غرز. طبعا زي ما تحبي تعملي عرض اليد اعملي بالمقاس اللي يريحك. انا بالنسبة لي حبيت اني اعملها 8 غرز علشان تكون عريضة بشكل كافي، فما توجعش في كتف الطفل اللي هيشيلها يعني. فهعد من بعد الماركر هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. في الغرزة رقم 9 اللي هي دي هدخل كده اهو، قرب شوية، هدخل كده واسحب الخيط واخرجه وارتفع سلسلة، وبعدين هروح على الغرزة اللي وراها واعمل اول غرزة حشو اهو، ادخل كده واسحب الخيط واخرجه واعمل غرزة حشو. شايفين شغلي على اللفة اللي باقية من سطر الحشو في اللفة الخلفية. تمام كده، 1 2 3 4
5 6 7 8. دي الغرزة اللي في النص اللي هي رقم 9 هنشتغلها اهي، ونشتغل كمان 8 غرز. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. طبعا المفروض الغرز اللي باقيه هنا تكون نفس عدد الغرز اللي باقيه هنا. الغرزه الاولانيه ما بتتحسبش لاني مش هشتغل فيها تاني، اللي انا عملت فيها اول سلسله ارتفاع دي، فهنعدها 1 2 3 4 5 6. كده في هنا 6 غرز. المفروض الناحيه التانيه كمان تكون بنفس الشكل، 1 2 3 4 5 6 تقريبا مظبوطه كده. تمام. هرتفع سلسله وهلف الشغل بتاعي وهشتغل 8 غرز حشو اهو. 1 فوق الغرزة الأولانية غرزة حشو اهو. 1 2 3 4 5 6 7 8. دي اليد الأولانية. هنرتفع سلسلة ونلف ونشتغل فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو من ال8 غرز اهو. وصلت لاخر غرزة، ارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل فوق كل غرزة غرزة، وهكذا لحد ما اجيب طول اليد اللي انا عايزاه، اللي هو الجزء العريض. هيتبقى هنعمل فيه في الطرف جزء يكون ارفع شوية اللي هنركب فيه الحلقات. انا بالنسبة لي هعمل تقريبا 36 سطر، من 36 سطر ل 40 سطر. هشوف كده هعمل كام سطر وهرجع اقول لكم عملت كام سطر، ونكمل نعمل بقى الحته الرفيعه اللي بتكون في طرف اليد مع بعض ان شاء الله. بس كده عملت سطور بطول اليد المطلوب، دول 40 سطر. تمام. مقاسهم 22 سنتي. طيب دلوقتي هبتدي اشتغل الجزء الرفيع من يد الشنطة. برتفع سلسلة بالشكل ده كده وبلف الشغل. الغرزة الأولى بشتغلها منزلقة اهو، بدخل كده واسحب الخيط واخرجه من اللفة اللي معايا على الإبرة كمان. الغرزة التانية كمان بشتغلها منزلقة، وبعدين بشتغل 4 غرز حشو اهو. 1 2 3 4، وبرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي واشتغل فوق ال4 غرز الحشو دول 4 غرز حشو اهو بمنتهى البساطة، عشان ابتدي ارفع بس اليد تبقى الجزء اللي هو ايه بيتطول ويتأثر بالشكل ده كده. ارتفاع سلسلة والف واشتغل فوق ال4 4 بمنتهى البساطة لحد ما اوصل لطول الجزء ده بالمقاس اللي تحبيه. اعملي سطور بالطول المناسب ليكي. تمام. هعمل سطور، اشوف هعمل كام سطر وهرجع اقول لكم عملت كام سطر ونكمل شغلنا مع بعض. كده كملت السطور بطول اليد المطلوب، دول 36 سطر هم تقريبا، يعني اقل من الجزء الاساسي ب4 سطور بس، مش كتير. شايفين اهو. دلوقتي هقفل بسلسلة بالشكل ده كده، وبعدين هقص حتة زيادة كده من الخيط علشان اثبت بيها الحلقة بتاعة التطويل والتقصير اهي. اسحب بقى اخرج كده بالشكل ده كده، وبعدين هجيب ابرة التنظيف. لا، هجيب الحلقة الاول اللي هي دي بتاعة التطويل والتقصير، وهبتدي ادخل فيها اليد بالشكل ده كده. طبعا بنجيب حلقة يعني تكون مقاسها مش صغير، يعني زي اللي انا جايباها دي كويسة. قرب شوية، وبعدين نعديها في الناحية التانية اهي. شايفين ازاي انا عديت
اليد بتاع الشنطة من الحلقة من الجانبين بالشكل ده كده. وهي بصوا ازاي هي مفرودة كده اهي، اليد كده مفرودة والحلقة بالشكل ده. تمام واضح. هاجي بقى دي الحلقة اللي في الجانب اهي، واليد مفرودة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هدخل من هنا، شايفين ازاي اهو، دخلت كده. المفروض ان انا هثبت الجزء ده في الحديدة اللي في النص دي، الجزء ده الطرف ده هيتثبت هنا. بإبرة التنظيف بقى هلضمها اهي. ببتدي اثبت بقى الطرف ده على الحديدة اللي في النص دي. خدي بالك انك ما تشبكيش اليد في بعضها، لان لو اتشبكت يعني هتبقى وقفت، مش هيبقى لها اي لازمة الحلقة دي. خدي بالك ان الطرف بس اللي يتثبت على الحديدة. تمام. انا سرعت الفيديو بس لان الخطوات دي يعني اظن انها واضحة، مش محتاجة يعني تشوفوا بس الطريقة ان انا بعملها ازاي علشان ما يكونش الفيديو ممل بالنسبة لكم. على فكرة لو الترجمة اللي بتظهر على الشاشة عاملة لكم ازعاج تقدروا تلغوها. هتلاقي علامة الضغط في الشمال فوق، على الشاشة في الشمال فوق علامة الضغط، اضغطي عليها هيطلع لك الترجمة. اضغطي على الترجمة واعملي لها الغاء لو كنتي يعني فاهمة اللغة. والترجمة عاملة لك ازعاج، تقدري تلغيها بسهولة علشان تشوفي بوضوح الطريقة واحنا شغالين. يعني لو كانت عاملة لك ازعاج كده. اليد دي اتركبت، هروح بقى اعمل اليد التانية بنفس الطريقة. هجيب كده هدخل فوت غرزة بس في النص وهشتغل ال8 غرز، وهعمل بقى بنفس الطريقة اللي عملت بيها اليد دي ونفس عدد الغرز هعملها بالظبط هي. تمام. بشتغل في الاول كده 8 غرز حشو، وبكمل بقى عليهم السطور. هي بثبت بس طروف الخيط كده وهعمل نفس اليد. خلاص كده عملت اليد التانية بتاعت الشنطة بنفس الطريقة. دلوقتي هنعمل اليد الصغيرة اللي هي بتكون مقبض دي. هنعمل سلاسل بطول اليد المطلوب. هعمل عقدة البداية بالشكل ده كده، وبالنسبة لي هعمل 20 سلسلة كده، 20 سلسلة. هبتدي اشتغل فوقهم 20 غرزة حشو. الغرزة الأخيرة هحسبها ارتفاع، وهشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو اهو بمنتهى البساطة. دي الغرزة الأخيرة، هرتفع سلسلة وهلف، وهبتدي اشتغل فوق كل غرزة من دول غرزة حشو، بس هشتغلها بطريقة مختلفة. ازاي؟ هدخل، شايفين ده السطر اللي انا شغالة فيه، هاجي على الغرزة اللي هي قبل سلسلة الارتفاع دي، هدخل منها كده وهشتغل غرزة الحشو اللي فوق هنا اهو بالشكل ده كده. اروح على الغرزة اللي وراها اهو، شايفين ازاي، وهشتغل بالشكل ده كده غرزة الحشو. شايفين ازاي اهو، بدخل كده بقفل بسلسلة كده. شايفين قد ايه شكلها جميل ومتماسكة جدا زي ما احنا شايفين اهي. دلوقتي هقص حتة زيادة كده من الخيط بالولاعة علشان اثبت بيها اليد في الشنطة. هلضمها في ابرة التنظيف وابتدي اثبتها في الجزء اللي هو ناحية ورا ده. ابتدي اثبتها هنا بالشكل ده كده.
كده الجزء ده كده جاهز معانا خلاص. هنبتدي بقى نعمل الشكل بتاع وش السبونج بوب. هنبتدي نعمل اول حاجة الانف. هجيب طرف الخيط، هعمل حلقة بالشكل ده كده، ادخل جوه الحلقة بالابرة، اسحب الخيط واخرجه وارتفع سلسلة، وجوه الحلقة دي هعمل 10 غرز حشو. ادخل كده جوه الحلقة، اسحب الخيط واخرجه واعمل غرزة حشو. 1 2 3 10. اسحب الخيط واخرجه، الخيط ده كده اشده جامد اهو، وهروح على اول غرزة حشو كنت عاملاها دي الشكل ده كده، اسحب الخيط واخرجه من هنا كمان، وارتفع سلسلة، وهشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو بدون تزايد ولا تناقص ولا اي حاجة. خلاص اشتغل 3 سطور بغرزة الحشو. دي اخر غرزة ما بنشتغلش فيها، بنروح على الغرزة الاولانية في السطر اهي، نقفل، نسحب الخيط ونخرجه، نرتفع سلسلة، وهكذا اشتغل السطر ده وكمان سطر. قص حتة خيط زيادة، نسحبه ونخرجه. ممكن نحشيها بقى اي حاجة، فايبر، قماش، اي حاجة. انا ممكن احط حتى لو حتة بلاستيك زي دي كده، مفيش اي مشكلة، اي حاجة تتحط جواها وخلاص انها تنفخ، بس طبعا مش ورق علشان المفروض انها قبل الغسيل، ما ينفعش نحط جواها ورق. نحط اي حاجة، احشي باي حاجة. دلوقتي هنبتدي نقفلها بالشكل ده كده. ممكن نثبتها بإبرة التنظيف في المكان بتاعها كده، وممكن نثبتها بمسدس الشمع. انا هثبتها بعدين بمسدس الشمع بس ما اجهز بقيه القطع. تمام، يبقى كده الانف جاهز معانا. دلوقتي نبتدي نعمل في العيون. هحتاج الالوان دي علشان اعمل العيون، اللون الاسود واللونين دول ومعاهم اللون الابيض. البدايه بتكون باللون الاسود، ببتدي اعمل لفه كده على الصباعين دول بالشكل ده كده، واجيب الابره ادخل جوه اللفه واسحب الخيط واخرجه كده، وارتفع سلسله، وجوه الدايرة دي هشتغل 10 غرز حشو اهو. ادخل كده اسحب الخيط اخرجه، اعمل غرزة حشو. 1 2 10. هسحب الطرف ده الاولاني اهو عشان اقفل الدايرة بالشكل ده كده، وهروح على اول غرزة حشو كنت عاملاها اهي كده، اسحب الخيط واخرجه واقفل السطر بالشكل ده، وبعدين ارتفع سلسلة في نفس المكان، هنزل واعمل غرزة حشو وكمان غرزة حشو. السطر ده كله هنعمله فوق كل غرزة حشو 2 غرزة حشو. هدخل هنا واعمل غرزة حشو، في نفس المكان هنزل واعمل كمان غرزة حشو، الغرزة اللي وراها كذلك، والسطر كله هيكون بنفس الشكل كده، فوق كل غرزة 2 غرزة. دي اخر غرزة في السطر. دلوقتي هنقفل في اول
غرزة كنا عاملينها اهي. هدخل كده اسحب الخيط واخرجه من اللف اللي معايا على الابرة كمان بالشكل ده. وبعدين هقص بزيادة شوية صغيرين اهو، واسحب الخيط اخرجه، والطرف الاولاني هشده كويس عشان اقفل الدايرة اللي في النص دي اهو. اثبت بقى الطرف واجيب ابرة التنظيف فوت الغرزة دي، الغرزة اللي وراها بدخل فيها، شايفين ازاي؟ دي الغرزة اللي قبل الأخيرة اهي، فوتها واروح على اللي وراها وادخل كده من تحت، الطريقة اللي بنقفل بيها السطر على طول الشكل ده كده. وبعدين نثبت طرف الخيط بالولاعة، وهنجيب اللون اللي بعد كده، اللون ده هشتغل السطر الاولاني من غير تزايد فوق كل غرزة غرزة اهو. ارتفعت السلسلة هنزل في نفس المكان واعمل غرزة حشو، وهكمل السطر ده كله بدون تزايد. فوق كل غرزة هعمل غرزة واحدة. دلوقتي هنقفل السطر في اول غرزة حشو كنا عاملينها اهي، وارتفع سلسلة. السطر ده هشتغله تزايد غرزة وغرزة. الغرزة الاولانية مش هعمل فيها تزايد اهي، غرزة حشو عادية. الغرزة اللي بعدها هعمل فيها 2 غرزة حشو اهو، ادي واحد. في نفس المكان هنزل تاني واعمل كمان غرزة حشو. كمل، دي من غير تزايد، دي بتزايد، دي من غير تزايد، اللي بعدها تزايد. كمل السطر للاخر وارجع لكم. خلصت كده السطر للاخر بالطريقه اللي قلنا عليها، وقفلت وثبت الخيوط بالولاعه زي ما بنعمل كل مره عشان بس ما اطولش عليكم. دلوقتي هدخل باللون الغامق ده، والسطر ده انا هعمل سطر واحد بس باللون الغامق ده، وهعمله ما فيهوش تزايد لان الخيط زي ما انتم شايفين كده سميك، فمش محتاجه ان انا اعمل تزايد. هعمل فوق كل غرزه غرزه وخلاص. انت لو الخيط معاكي نفس السمك هو، انا علشان ما لقيتش عندي غير اللون ده هو اللي ما عنديش لون غامق يعني غير من الفتله السميكه دي فاستخدمتها. انما لو انت شايفه انه الغرزه هتلم معاكي اعملي تزايد غرزه وغرزه او غرزتين وغرزة على حسب ما تشوفي انها يعني انك شغالة مرتاحة، مش الشغل مشدود في ايدك. تمام، بس وزعي التزايد زي ما احنا شغالين كده. في المرة اللي فاتت كنا شغالين غرزة وغرزة، ممكن المرة دي تعملي غرزتين من غير تزايد وغرزة تزايد لو كان نفس سمك الخيط. اما انا مش عاملة تزايد خالص لان الخيط اللي معايا سميك زي ما احنا شايفين كده، سميك جدا. فهعمل السطر ده كده معاكم فوق كل غرزة غرزة زي ما احنا شايفين كده، وبعدين هنعمل سطرين كمان باللون الابيض وتبقى العيون كده جاهزة. طبعا هنعمل كمان عين بنفس الطريقة اهو. السطر كده خلص معايا اهو. قص الخيط ده بقى مش بالولاعة لان ده صوف، اسحبه اخرجه، اجيب ابرة التنظيف نعمل دول عقدتين في بعض كده ونقص الزيادة. نجيب اللون الابيض ابتدي ادخل بيه كده. السطر الاولاني هعمله من غير تزايد بس هريح ايدي اهو. هعمل في المكان ده غرزة حشو اهو، هعمل فوق كل غرزة غرزة بس وانا مريحة ايدي مش شداه.
شايفين ازاي مفيش تزايد، فوق كل غرزة غرزة. هعمل السطر للاخر وهرجع لكم. خلصت كده السطر، وشايفين العين تعتبر لمت معايا، بفردها كده عادي اهو، وهدخل دي اول غرزة حشو ادخل فيها واقفل السطر وارتفاع سلسلة في نفس المكان، هعمل غرزة حشو وهعد 1 2 3 4 5. الغرزة السادسة هعمل فيها تزايد 1 في نفس المكان، انزل واعمل كمان غرزة واعد تاني 1 2 3 4 5. الغرزة السادسة اعمل فيها تزايد 1 نفس المكان، انزل واعمل كمان غرزة، وهكذا لحد اخر السطر وهرجع لكم. خلصت كده، وصلت لاخر السطر، بسحب الخيط واخرجه واجيب ابرة التنظيف الضمها بالشكل ده كده، افردها بقى بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين. بنفس الخيط هروح عند الحتة اللي هي الاسود دي، ادخل من ورا كده وابتدي اعمل اللي هو الضوء او البريق بتاع العين باللون الابيض زي ما انا شغاله. ننزل بعدها بشويه كده ونعمل كمان نقطه، بعدها بغرزتين كده، بسيب غرزتين وبنزل اعمل كمان كام غرزه كده تعمل نقطه ضوء كمان في العين. طبعا بتعمل شكل حلو جدا. خلاص كده كفايه. شايفين ازاي؟ ثبت بقى خيوطي دي بالولاعه. وعملت كمان عين، طبعا انت هتعملي كمان عين زيها، يبقى عندك عينين زي ما انا عامله كده. تمام. طيب نعمل الكرافات. على فكره احنا ممكن نستغنى عن الكرافات ونجيب اي قطعه قماش حمراء ونقصها على شكل كرافات ونثبتها خياطه او لزق او ايا كان. انا جبت اللون الاحمر اهو، وهبتدي اعمل الكرافته بتاعتنا بمنتهى السهوله. هعمل عقده البدايه بالشكل ده كده اهو، وهبتدي اعمل سلاسل بعرض الكرافات اللي هي ايه 1 2 3 4 5 6 7. 7 سلاسل بالشكل ده كده. بعدين ارتفع سلسلة واعمل في اول سلسلة معايا غرزة حشو، هعملهم كلهم غرز حشو كده 2 3 4 5 6 7. تمام. برتفع سلسلة، بفوت الغرزة الاولى ما بشتغلهاش، الغرزة الاولى دي في السطر ما بشتغلهاش، بروح على الغرزة اللي وراها واعمل غرزة حشو اهو، واكمل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو لحد اخر السطر. دي الغرزة الاخيرة اشتغل اهو، وبعدين ارتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي، افوت الغرزة الاولى واروح على الغرزة اللي بعدها واشتغلها
وهشتغل لغاية اخر السطر برضو. 3 كده 4 كده. السطر ده فيه 5 غرز. ارتفع سلسلة، فوت الغرزة الاولى ما اشتغلهاش، اروح على الغرزة اللي بعدها اشتغلها. 2 3 كده بقوا 4 غرز. ارتفاع سلسلة، فوت الغرزة الاولى ما اشتغلهاش، اروح على الغرزة اللي وراها اشتغلها. كده 2 3. كل سطر انا بنقص غرزة علشان يديني الشكل المثلث. واضح كده؟ ارتفاع سلسلة، الف، فوت الغرزة الاولى ما اشتغلهاش، اروح على الغرزة اللي وراها اشتغلها. خلاص ده كده اخر تناقص معايا. ارتفاع سلسلة، وهبتدي اعمل السطر ده مفيهوش تناقص ولا تزايد اهو. هما 3 غرز، لا غرز، غرزتين، هيفضلوا غرزتين زي ما هم. تمام. هرتفع سلسلة، هشتغل هنا غرزتين. في الغرزة الاولى دي هشتغل فيها غرزتين، 1 في نفس المكان هنزل واعمل كمان غرزة، كده 2. والغرزة التانية دي كمان هشتغل فيها 2، 1 2. واضح كده؟ يبقى انا عملت تزايد في الغرزتين 2. ارتفاع سلسلة، الغرزة الاولى هعمل فيها تزايد، 1 انزل تاني في نفس الغرزة واعمل فيها كمان غرزة، 2. الغرزة اللي بعدها ما فيهاش تزايد، كمان التانية ما فيهاش تزايد. الغرزة الأخيرة فيها تزايد، هعمل فيها غرزتين حشو اهي، 1 2. واضح كده؟ ارتفاع سلسلة، الغرزة الأولى هعمل فيها تزايد غرزتين، يبقى التزايد في الأطراف اهو، كده 2 في الغرزة الأولى. الغرزة اللي بعدها ما فيهاش تزايد، الأولى والأخيرة بس اللي فيهم تزايد اهو. دي الغرزة الأخيرة هي هيكون فيها تزايد اهو، 1 2. كده خلاص. هنبتدي نعمل تناقص عشان يدينا مثلث تاني. ارتفاع سلسلة، فوت الغرزة الأولى ما اشتغلش فيها واروح على الغرزة اللي وراها اشتغل فيها، 1. كمل لحد آخر السطر، والغرزة الأخيرة كمان مش هشتغل فيها اهي كده. دي الغرزة الأخيرة اهي، هسيبها مش هشتغل فيها. ارتفاع سلسلة، فوت الغرزة الأولى، اروح على الغرزة اللي وراها اشتغل فيها غرزة حشو. بقى الغرزة الأولى والأخيرة بفوتهم في السطر. دي الغرزة الأخيرة كده مش هشتغلها، ارتفاع سلسلة، افوت الغرزة الأولى مش هشتغلها، اروح على الغرزة اللي وراها واشتغلها. ارتفاع سلسلة، فوت الغرزة الأولى، التانية، ارتفاع سلسلة، فوت الغرزة الأولى، دي الغرزة الأخيرة اهي، وارتفاع سلسلة، ودي آخر غرزة اهي. كده الكرافتة خلصت. يا رب تكون كانت واضحة. هقص الخيط، اسحبه وخرجه. لو هتثبتي خياطة زودي شوية، قصي حتة زيادة لو هتثبتي خياطة، انما انا هثبت ب... بمسدس الشمع، فانت براحتك. لو هتثبتي خياطة زودي في الخيط الاحمر ده وثبتي بيه. تمام. لو مش متوفر عندك يعني مسدس الشمع، انا بفضل مسدس الشمع، تثبيته بيكون كويس جدا وحلو، يعني مش باين ولا حاجة، وبيكون قوي. خلاص كده الكرافات. بقص الزيادة بقى، الخيط الزيادة، علشان انا هثبت بمسدس الشمع زي ما قلت لكم. وهجيب مسدس الشمع وابتدي احط كده على الكرافات، احاول اظبطها في النص بالظبط. خدي بالك، بلمها كده واعدلها كويس. وبجيب الانف كمان اثبتها، يعني في التلت التحتاني كده، بعد تلت المسافة، وعدي خليها في النص بالظبط. عدي الغرز الناحيتين. كمان نثبت العيون. خدي بالك، خلي البريق بتاع العين، النقطتين البيض دول يعني يكونوا في نفس الجانب، عشان ما يبانش احوال. بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين، يكونوا في نفس الجانب.
هنجيب بقى الخيط الاسود ونبتدي نرسم البق، الفم يعني، والرموش والكولا بتاعه القميص. كل ده هنعمله بالخيط الاسود زي ما احنا شايفين كده. بنحاول ان احنا نرسمه كده بمنتهى السهولة بإبرة التنظيف. لو الموضوع صعب عليك ممكن ترسميها بقلم كده، بس خدي بالك انه ترسميها صح علشان ممكن يكون القلم ما تعرفيش تنضفيه. تمام. انا بعملها كده على طول من غير اقلام ولا حاجة، وبتطلع زي ما احنا شايفين كده جميلة جدا اهو. اهي منتهى الجمال. تثبت بقى الخيوط دي لجوه كده. وعلى فكرة لو طلعت مش مظبوطة تقدري تفكي، ترجعي في الخطوات تاني وتظبطي، تظبطي مكان الخيط، تمشيه تاني لو مش مظبوط. شايفين انا شغالة ازاي؟ احيانا بتطلع الخيط بيطلع في مكان انا مش حباه، برجع افكه واعدله تاني عادي اهو زي دلوقتي كده مثلا. يعني فكيته برجع اعمله تاني بمنتهى البساطة. يعني حسيت ان في حتة مش مظبوطة برجع تاني اعدلها اهو. وبثبت الخيط بتاعي لجوه بالولاعة برضو. دلوقتي نروح نعمل الرموش. بعملها كده 3 رموش، رمش طويل في النص ورمشين قصيرين. بقص الخيط وبروح اعمل العين التانية بنفس الطريقة، الرموش بتاعتها يعني. الموضوع بسيط جدا جدا، تقدري تنفذيه بمنتهى السهولة زي ما انت شايفة. والخيط بتاع الوش ده اي خيط عندك استخدميه عادي، يعني مش شرط يكون مكرمية فرنساوي، اي حاجة، ممكن خيط صوف، ممكن اي خيط عندك، حرير، سلسلة، اي حاجة. كده باقي الاسنان الخيط الابيض. اعمل اي حتة صغيرة خالص كده، 1 2 3 4 كفاية اوي. ارتفاع السلسلة ونعمل 3 سطور حشو على الحتة الصغيرة دي للسنان يعني. ارتفاع السلسلة. بثبت اطراف الخيط بالشكل ده كده. برضو كمان الاسنان دي ممكن برضو نعوضها باي قطعة قماش بيضة كده. بثبت السنتين بقى اتعملوا خلاص. بظبط بقى القطعتين فوق بعض كده، واحط ماركر يربطهم ببعض بعد الفتحة اللي انا حابة ان انا اسيبها للسوستة. اهم حاجة ان الزوايا دي تكون قصاد بعضها بالظبط. وبجيب الخيط المكرمية الفرنساوي الاصفر اللي انا شغالة بيه عادي، الضمه في ابرة التنظيف. ودلوقتي هبتدي اخيط الجانبين، الزقهم في بعض، اخيطهم يعني خياطة سراج عادية. بقص حتة خيط كويسة كده طويلة تكفي انها تلف الشنطة داير ما يدور اهو بالشكل ده كده. هبتدي اثبت الخيط لجوه الشنطة اهو. وتاني اظبط الزاويتين قصاد بعض. ممكن اقفل الماركر ده وممكن ملوش لازمة اصلا، يعني المهم ان يكون الزاويتين دول قصاد بعض علشان تكون فتحة السوستة بتاعتي مظبوطة، وتثبيت الشنطة كله على بعض يكون مظبوط. ببتدي اخيط كده الجانبين في بعض، خياطة سراج عادية خالص رايح جاي.
لغاية ما الف الشنطة كلها لحد الناحية التانية. قصاد الحتة دي بالظبط اسيب نفس المسافة في الناحية التانية علشان تركيب السوستة. تمام، همشي كده لغاية ما اوصل الحتة دي كده. قصادها ممكن احط ماركر برضو عشان ابقى اقف عنده، عشان المكان ده اللي هركب فيه السوستة. هخيط دي بقى كده لحد هنا وارجع لك بنفس الطريقة دي. وصلت كده للناحية التانية اهي. اشيل الماركر، ابتدي اثبت الطرف ده كده كويس. نفردها كده من جوه. دلوقتي هنركب السوستة. بجيب السوستة كده وابتدي اقيس بزيادة اهو، بزيادة حتة زي دي كده مثلا اهو. ركب لها الجرار ده. بجيب الولاعة واعمل الاطراف بتاعة السوستة من الناحيتين بالولاعة كده علشان ما تقرش يعني. هنبتدي نثبتها كده خياطة بالإبرة والخيط ممكن، بس انا هثبتها على مكنة الخياطة. تمام. اهم حاجة انه لو هتعمليها بالإبرة والخيط او على مكنة الخياطة، المفروض انك بتثبتي الطرف ده وتشتغلي تركبي جانب، اي جانب فيهم ماشي، بتشتغلي تركبي جانب كده، وبعدين اما توصلي للناحية التانية تثبتيها هي كمان، تقفليها كويس من هنا، وبعدين تفتحي السوستة بقى وتركبي الجانب التاني. دي اهم حاجة في تركيب السوستة عشان تطلع معاكي مظبوطة، ما تبقاش جنب وجنب ولا مروره ولا فيها اي مشاكل. تمام. زي ما قلت لكم ببتدي اثبت الجانب اللي هو من ناحية ظهر السوستة، ده الجانب اللي فيه ظهر السوستة. ظهر السوستة ليه هو اللي ببتدي اثبته الاول، وببتدي اخيط كده جانب واحد لغاية الاخر والسوستة مقفولة زي ما هي. شايفين ازاي؟ لغاية ما اوصل لطرف السوستة التاني واقفله كويس بالخياطة، علشان ابقى كده ضمنت المقاس بتاع الناحيتين يكونوا قد بعض بالظبط. اهو بثبته كده كويس، بروح واجي عليه مرتين تلاتة اهو كده كده. وبعدين دلوقتي هبتدي بقى افتح السوستة اهو، فتحتها وهبتدي اشتغل اخيط الجانب التاني من السوستة اهو. هي كده انا حكمت المقاس بتاعها بالظبط، بقى زي المقاس اللي انا ثبته، فهتطلع معايا ان شاء الله مظبوطه وما فيهاش اي مشاكل. فانت خدي بالك لو بتشتغلي خياطه يدويه او خياطه على مكنه ايا كان، لازم تعمليها بالطريقه دي، تثبتي الاطراف كويس علشان تظبطي المقاس. خلاص كده شنطتنا خلصت. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتم منه. لا تنسوني من صالح دعائكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.